ما بقى ما يعجب، يعني بكل صراحة اخبار اولا الحلقة ديال اليوم صراحة تقدرش غادي نقول لكم الحاجة الوحيدة اللي نبدا لكم بها هي حضيوا ريوسكم. بوسكوره اقتحموا واحد عناصر الدرك الملكي، اكيد اقتحموا واحد الشقة متخصصة في الشعوذة، وماشي ديك الشعوذة مبيخره وبخير، لا نعم سيدي، الشعوذة اللي على حقها وطريقها، لدرجة ان شخصيات نافذة عندنا في البلاد القاوهم تما كاينه. وبلا ما نتكلموا على بائعات الهوى ومفرتكات الاعشاش الزوجية وامثال سلمى اللي بغات تفرق دنيا بوطازوط على الزوج ديالها، وزيد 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 وزيد. والغريب والادهى في الموضوع، خلي الشخصيات الدامغة والمهمه في البلاد هذه شي حاجة حنا عارفينها من زمان. المهم غادي ما سمحوا لي هذه النقطة بالذات ما غاديش ندخل فيها. لقاو بائعات هوا، والاصعب من هاد بائعات الهوا نقدروا نسموهم الصراحة، كل واحد الظروف ديالو وكل وحده والظروف ديالها. مع العلم انا ما ماشي ما ايضا ما غنتكلمش في هاد القضية تاع بائعات الهوا، سوق هذاك حياة هذيك، كل شات كتعلق من كراعها. بائعات هوا السن ديالهم ما كيتجاوش 16 15 سنة، يعني 15 عام حبيبتي، متخصصة في داك التشعويد نيت على حقه وطريقه. السلام الله عليكم اجمعين خواتاتي المغربيات، خوتي المغاربة، كي دايرين لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا في افضل حال. اول مرة كتشوفونا ما تيزيدوش في الاشتراكات هذه، اكيد المهم سرعة واحد ال like اللي على خاطركم، تعليقاتكم اكيد اللي كنستافد منها، وندخل معاكم لصميم الموضوع. بوسكوره لقاو واحد الشقة ديال واحد خيتي يقال انها خريبكيه، ومع احتراماتي الناس ديال خريبكه، مع احتراماتي راه هاد السيدة كتمثل غير نفسها، راه ما كتمثلش الناس خريبكه. ها واحد ال bonjour ديالكم، التحية ديالكم، bonjour ديالكم، يعني ما يبقاش فيكم الحال من الاصول ديال الصاله. ما غادي نكذب عليكم، راه الاجرام راه ما خلى حتى شي قنت، ما خلى حتى شي بلاد، فكنتمنى الناس ما يتقلقوش، surtout من ناحية الناس تاع خريبكه. خريبكيه أربعينيه في العمر ديالها، 46 سنة، متزوجة وعندها الاخت ديالها، اللي في العمر ديالها 43 سنة، هي كيف تنقولوا ال réceptionniste، هي اللي شاده ال réception وكتعطيك داكشي بال rendez-vous. نعم سيدي، داكشي شغل اطباء، طبيبه. لقاو عندها مبالغ ماليه بالدرهم المغربي، بالاورو الاوروبي، وايضا بالدولار الامريكي. نعم سيدي، نوض انت ضرب السرويه وفيق مع 5 الصباح، والمشعوذه الخريبكيه كتجيبها باردة، ولكن لا يفلح الساحر حيث اتى. هاد السيدة لقاو عندها 300 تصويره، 300 تصويره، بما فيهم تصاور وزراء، بما فيهم تصاور برلمانيين، بما فيهم تصاور نافذة في البلاد، ولقاو تصاور ايضا ديال الناس من عناصر الدرك الملكي باش يديروا لهم سميكة، باش يديروا لهم الغبير الظهير، باش يديروا لهم لا عين شافت لا قلب وجع. داكشي علاش غادي نقول لكم راه كاين واحد النوع تاع المشعوذين، وكانت ما نكذبش عليكم ورا دارنا كانت واحد المشعوذه، والله ما نكذب عليكم، كنبلغوا. اش غادي نقول لكم، الى درجه مساكن الشرطة ولاو كيقراو القران عادة كيمشيو كيداهموها باش يقدروا يشدوها. راه داكشي اللي كيوقع. ونزيدكم، وحنا اللي كنا كنبلغوا ديك الليلة ما كنعسوش، كيباتوا الاشباح فوق من راسنا، كنموتوا بالخلعه. الوالدة مسكينه الله يرحمها كانت سورة البقرة 24 ساعة على 24 ساعة، حتى كنحمدوا الله وكنشكروه اننا غبرنا من ديك الدرب ومشينا من ديك البلاصة ومشينا شرينا appartement في بلاصة اخرى. المشعوذين خطيرين، راهم كيديروا الشعوذة، راهم كيديروا الشعوذة ايضا لعناصر الدرك الملكي. علاش؟ باش ما يشوفوهمش. والله مسكين داك الدراكي راه تا هو راه انسان، عباد الله، تا هو راه انسان. شنو على بالكم عاطينهم ديك الطاقية اللي خفا، ولا كيشوفوا كيخدموا بخد زناتي؟ حتى هما مساكن راهم ناس. شحال من دراكي مسكين جات فيه قرطاسه، راه بالشعوذه، وكيف تنقولوا الاجلوفه، صافي جات هادي ما هادي. شحال من دراكي مسكين سطوة، شحال من دراكي مسكين حطوا ليه الزاج مطحون. نعطيكم مثال اخر، المرحومة تسونامي، تبارك الله على المرحومة تسونامي كي كانت بالزين، شابه يلا عندها 40 سنة مسكينه، وعندها بنيه وحده، وغاروا منها في الوسط الفني، وداروا ليها الشعوذة، الزاج مدقوق مشى ليها العروقه ديال القلب ديالها وبدا كيقطعهم عريق عريق. عمركم شو شي مرض فيه تقطع العروقه؟ عمركم حنا عمرنا سمعنا بها سميتو. السيدة مشات لفرنسا وعالجوها عالجوها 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 وصفاو لها داك الدم ديالها كامل، ولكن للاسف داك الدم اللي وصل للقلب ديالها مسكينه للاسف بدا كيقطع ليها مسكينه العروقه عرق بعرق، وماتت مسكينه باقا شابه وخلات بنت. اش غادي نقول لكم، حسبنا الله ونعم الوكيل. اجيو ما تمشيو بعيد، قربوا قربوا قربوا. اللي وصل لهنا الله يرحم بالوالدين يضرب لنا واحد ال like، وكونوا سباقين كيف تنقولوا، وناس كتدعموا المحتوى الهادف. لقى دابا هاد المشعوذه اشنو قالت ليهم؟ تخيلوا معايا، تحقيقات صدمت الجميع، تحقيقات وسطات الجميع، لقاوها مطلقه النص في الدار البيضاء، النص في الدار البيضاء لقاوها مطلقه ليا البشر. اشنو لقاو عندها تما؟ كاينه في داك الشقة لقاو عندها جماجم، لقاو عندها جماجم، لقاو عندها عظام ديال الحيوانات. ومن يسولوها قالوا لها اش كديري بهاد الجماجم وبهاد العظام؟ قالت لي هاد الجمجمة، يعني الكركس تاع داك الجمجمة، قالت لك اختصاصيه انها تسطي العزبات. فيما كانت شي امراة جميلة، فيما كانت شي عزبه مسكينه كيف تنقولوا باقا ما مدتش يد الحنة، كتسطيها. يا ربي تستنى. هادي اش غادي نقول لكم، هادي راه ما نكذبش عليكم ضربه معلم. هادي راه هادي راه كثار من الفيفا، هادي كثر من كاس العالم، ما نكذبش عليكم. عرفتي هاديكم بقات كاس العالم، الكاوريات اللي غيدخلوا عندنا المغرب كلهم يتسطاو قسما بالله، كلهم يتعراو ويحيدوا سراولهم ويخرجوا في الزنقة كيغوتوا، يعني يغوتوا بالعداو باللغة ديالهم. والله تتسطى ليا فيما كان مسكين شي ميريكاني ولا كان شي بريطاني دير ليه كيف تنقولوا حبه قري، توكلوا السكتة والمسكوته وتسطيه. والله ما كده شر البلية ما يضحك، تسطيه وتربطوا حداها. الناس كيتزوجوا، العيالات كيتزوجوا راجل واحد، هي غتزوج 6 امريكانيين و7 ديال البريطانيين. اشنو نحمدوا الله ونشكروه منين شدوها قبل من كاس العالم، نحمدوا الله ونشكروه انهم شدوها قبل من كاس العالم. وقالوا ليها هذوك العظام تاع ديك الحلقة وعندها حاشا وجهكم العظام ديال الحمير، العظام ديال البغال. قالت لهم هذا بغل حاشا وجهكم مخصص كدير به القديد وكتكسكسو بايد الميت. عندها قالت لك عندها الاصدقاء ديالها في المقبرة، الروضة المنسيه ولا الروضة شوف ديال الهراوي، ماشي الهراويين الاخرى، نسينا انا نسيتها، ماشي الرحمة نسيتها. مهم الروضة عندنا في الدار البيضاء تما كاينه الروضة. قالت لك une fois داك الميت تيكون يلاه دفنوه، هي والصديقه هي والاخت ديالها واحد البغلة الباب ما يدخلهاش. قالت لك كيهزوا داك القديد وداك الكسكسو وداك الشيء وكيكسكسو بيد الميت باقا fraîche. يعني الى مثلا mais في المثال هي قالت لك كتاخذ الميت ديال العصر، الميت ديال العصر كتاخذو هي باش كتكسكس ديك الايد باقي كيف تنقولوا باقا الجثة fraîche وكتكسكس. قالت لك وكتعطي للزوجات بنات الحرام اللي ما كيخافوش الله سبحانه وتعالى. ها هما راه تشدوا معاها 9 ديالكم شدوكم مع دعاره، شي كون شدوكم دعاره قسما بالله الا ملقاكم مع الله غادي يجلدوكم، غادي يعطيوكم الحبس ديك 8 شهور كما خلصتو في الدنيا. ولكن تهزوا عرش الرحمن لقاوها موجده واحد القصعه لواحد السيدة كيقولوا عليها قالت لك الحاجة قالت لك وكل عام في الحج. راه غادي نقول راه ما بقاش على ما تحطوا اليدين، راه الايد ما بقى على ما تحطوا. قالت لك موجده لها واحد القصعه حامضه الله يحضر السلامة، معاهما وصلوا دوك 9 العيالات مع جات المداهمه داهموهم. وهذيك قلت لكم هذيك القصعه مصاوبها قالت لك في الروضة ومديرها قالت لك بالقديد ديال ما عرف اشنو، واخده داك العظام الله يحضر السلامة طاحناهم. هادشي كنقول لكم راه في المحاضر مكتوب، غير هو انا لخصتو بال dialecte المغربي ديالنا. كتعترف، ما كاينش، كتعترف. طاحنا دوك العظام قالت لك باش انه الراجل يولي كي الحمار او لا كي البغل هكا. داك الراجل مسكين، على الله ديك الحاجة راجلها مسكين. اش غادي نقول لكم دابا؟ ملي غتشد في الحبس عاد داك الراجل مسكين غادي يحل عينيه، عاد داك الراجل مسكين غادي يتنفس الصعداء، عاد داك الراجل مسكين غادي، وانا متاكدة الا مشى دار التحاليل غادي يلقى عنده ال cancer. هاد العظومه تاع هاد الحيوانات ما نعرف سميتو، راه كيدير داكشي ال cancer. ونزيدكم السرطان مناش كيجي؟ يجي شي حد يقول لك هكا الاطعمة المعلبه، وقسما بالله انا كنت في الطاليان ماشي مده طويلة، ولكن quand même الطالياني والطاليانيه كياكلوا غير ال boîtes conserve قاسة، وعندهم ديك القاعدة انهم تيخزنوا، حيت هما surtout الشراف ديالهم عنده 80 عام، 90 عام، 100 عام، 105. قسما بالله يا الدريات كياخذوا، نقول لكم، زيت العود وال boîte ديال ال conserve وكياخذوا الحلوف، يلا ونزيدكم هذه من عندي، خذوها من عندي، وكياكلوا الحلوف. والناس عندهم 80 عام و90 عام و100 عام ومالبوا هاد ال cancer ما جاهمش. حق المعلبات، حق ما نعرف شنو. ال cancer كيديروهم جوج ديال الحوايج رئيسيين. عندك الفقصه، تبعي لي بوزبال وتبعي لي البشر، يفقسوا كيديروا لك السرطان. وعندك الشواده يا اختي. هذه الوالد ديالي، انا الوالدة ديالي الله يرحمها توفات بالتوكال، التوكال تحول ليها لسرطان، وداك السرطان ما لقيناش ليه الحل. الناس كلها كدير كيجيها السرطان وربي كيعفو عليها، الا الوالدة ديالي مسكينه الله يرحمها ويوسع عليها. هذاك السرطان اللي جاها ما عندناش في العائلة، ما كاينش اللي توفى بالسرطان، ما كاينش اللي جاه السرطان الا الوالدة ديالي. ومسكينه قبل ما توفى، قول شي مده، قول شي عام ولا عامين، قالت لي يا بنيتي ها ما كاين، ها ما كاين، ها ما كاين، ها ما كاين، ولاني راه ما عنديش الدليل اخوتي، مني كنت صغيرة راه ها كليت هاك وعند فلان الفلتاني، واعترفت لي بلسانها. صافي تاكدت ان السرطان كيجي بالشواده، وهادشي اللي اكدتو لينا دابا بنت الحرام ديال الخريبكيه، هادشي اللي اكدتو لينا. مطلقه النص في الدار البيضاء، وتلقاها مطلقه النص في المغرب كامل. قالت لك كيجيوها من كل فج عميق، ودايره لهم ال registre ودايره لهم النمره، ال registre والنمره. شخصيات نافذه، شخصيات نافذة. وللأسف هناك بائعات هوا باقين صغارات ومصاحبين أو لا عشيقات ديال شخصيات نافذة، ولقاو التصاور ديالهم عندها. فتخيل معايا يا أخي الرجل، دير عقلك في عاهرة، دير عقلك في بائعة هوا تفركتك وتوكلك وتاكلك وتاكل لك جيوبك وتشتت لك ولادك وتشتت لك مستقبلك ومهنتك، ويجيك السرطان ويجيك المصائب ويجيك بوزلوم، تقول لك حقا بوزلوم سميتو داك بومزويه ما نعرف اشنو، راه كلشي توكل، كلشي توكل. هادو عاهرات بنات الحرام بائعات الهوى، جايبين التصاور لشخصيات نافذة وكيعطيهم لغج يما تلغج، لغج يما تلغج، لغج يما تلغج، لغج يما تلغج. باش ندير معكم ختامه مسك الدريات، لان عارفه اللي كيتصنت لي اغلبية من النساء. الله يرضى عليكم الا كنتو كتبغيوني ولا كانت عندكم واحد المكانة، الله يرحم لكم الوالدين. انا علاش ما بقيتش كنزور لا عائلة، ما نتسوق ليش انا العائلة je m'en fous carrément. علاش؟ باش ما ناكلش. هاد الدريات هاد الضربة راه كتجيك من اقرب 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 ما تقولي هادي حكا راه اختي، هادي بنت اختي، هادي خالتي، هادي عمتي، هادي اناري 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 اناري. قال لك حضي من دمك لا يطليك، حضي من دمك لا يطليك. انتبهوا، ما تاكلوا ما تشربوا، شوف غير ما تاكلوش وما تشربوش. الباقي عندي انا، عندي الحل، سورة البقرة، سورة الياسين. ما عند أصلا ما عندهم كيف تنقولوا ما يزعطروا معاكم. ولكن ما تاكلوش الدريات، حيت التوكل السحر المأكولة اخواتاتي للاسف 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 شي القليلة. بعد ما تقول لك حق التوكل طيح لي الشعر، شي داك التوكل اللي كيطيح الشعر سيروا حمدوا الله وشكروه. احيانا على التوكل اللي كيدير ال cancer، احيانا التوكل اللي كيمشي في الدم وكيمشي للقلب، احيانا احيانا احيانا. انا مزوقه فيكم، عندكم شوفوا في وليداتكم شي، شوفوا مثلا ديما بغات تزوري شي حد معك قرعتك تحت الماء، مع قرعتك bonjour bon صلة الرحيم ونوض حافظ الله. لا تشربي اتاي، لا تغمسي الزيت، حقها زويته بلديه، ها انت ذوقي ذوقي، ما تذوقوش، ما تذوقوش، نتوما جيعانين والجيعانات ما تذوقوش. قال لك جوعي في كرشي وعنيتي في راسي. عندك شي ماكله كليها في دارك، ما عندكش عقدي حجره على كرشك وقولي الحافظ الله. سمعوا مني، سمعوا مني، باغي لكم الخير، احبكم في الله، السلام عليكم.